سلام البنات، سلام الميمات، العائلة الزوينه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين اموركم؟ نبداو كلامنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. مبروك عليكم البنات العام جديد، العام جديد، مبروك عليكم، يدخل عليكم ان شاء الله بطولة العمر والسعادة واللي تمنيتوها في خواطركم ان شاء الله يا ربي. شنو درتو البنات؟ واش درتو شي سكسو؟ درتو الدياله؟ شنو درتو؟ انا الصراحة البنات انا درت التريد، كنت ناوية ندير سكسو ولكن المهم ما كتبش وصافي. هنا درت البنات واحد الطبيصيل ديال التريد، كنت باغا ندير القصريه قلت صافي بلاش، غادي نتغدى غير انا وبنياتي. حتى يحيى كينقب غير شي شوية ما تتعجبوش بزاف ولكن غادي ياكلها اليوم غياكلها. المهم هنا البنات التريد راه ديما تنشاركها معكم. الخبز شاط ليا من البارح، قطعته هكا صغيور، ودرت العدس، درت الحلبة وهادي والثومه، ودرت البنات الشحمه ديال الكلوه والبصله. الصراحة الربيع ما بقاش عندي، ما درتوش. الفوله البنات حتى هو ما درتوش، ما عنديش. المهم اكتفيت بداكشي اللي عندي في الدار. اللهم ديما نعمه واحفظها من الزوال، هذا خير من عند ربي سبحانه وتعالى، الحمد لله. المهم بنادم ما يجلس بالجوع البنات باش ما كان يقضي. وهنا البنات راه مزيودات، راه شي درتو لتحت شي لفوق. المهم هادشي اللي كان. المهم شاركت معكم الغدا ديالي الحمد لله. هنا البنات غادي ندوز نطوي واحد الكركور ديال الطبيل. البارح كان عندي كركور طويت ومني ساليت معكم التسياق، واليوم عاوتاني ان شاء الله غادي نطوي هاد الحوايج هادو. هادو البنات كنت ناشراهم غير في السرجم، وعاد عندي واحد الصبينه اخرى في الماكينة تسالي ان شاء الله نطلعها حتى هي للسطح. عرفتوا اش غنقول لكم البنات؟ اش غنقول لكم؟ الحوايج والمواعن كيولدوا يا اختي، كيولدوا كيولدوا كيولدوا. ونتحداك اختي شي وحده تقول لي ما تتصبنش يوميا المواعن، خلاص راه ما نديوش عليهم. ولكن التصبين كاينه اللي بحال مثلا اللي عندها الوليدات ما شاء الله كبار وداكشي ما كيوسخوش بزاف، ممكن تصبري جوج مرات هكا في السيمانة ولا 3 المرات، يعني بنادم ما تيصبنش يوميا. ولكن بالنسبة اللي عندها الوليدات الصغار بحالي ما شاء الله راه ما يمكنش ما تصبنيش كل نهار، ما يمكنش. surtout يحيى وفردوس الصراحة ما عندهمش حوايج الصيف، ما عندهمش بزاف ديال التبديلات، يعني اللي حيدوها كنلوحها في الماكينة كندورها، يعني باش يلقاو هكا باش يبدلوا. حيت دابا كيدخلوا حاجة من الطواليت تيخويو عليهم الماء، ملي كنسيق تيكونوا معايا كيرونوا كيفزقوا حالتهم، يعني تضطري انك تبدلي ليهم وخصك تلبسيهم يعني شي حاجة بحال هكا خفيفة، حيت دابا راكم عارفين الصاد. ايوا الحمد لله. وقولوا لي اخواتاتي واش مشيتوا عند العائلة؟ جات عندكم العائلة؟ الله عنده عائلته الله يخليها له يا ربي، والدي التعصيله ديالو كاملة. تهلاو في العائلة البنات والله العظيم الا شي حاجة ليا كبيرة. ايوا الحمد لله. اللي ما عندوش الله يرزقو الصبر والعوين مع وليداتو يا ربي. هنا قولوا لي البنات شريتوا شي قشوشات للوليدات ولا مازال؟ الصراحة راه باقي الحال، ولكن كاين اللي كيشري دابا، كاين اللي عنده البز. ماشي لما بالنسبة للوليدات كبار راه بحال دابا مثلا انا يحيى، ماشي يحيى، هبه ومحمد امين ما بقيتش كنشري لهم القشاوش دابا هادي عامين، العام اللي فات وهاد العام هذا ما غيشريوش قشيوشات. ولكن الدراري الصغار ضروري نتفلاو عليهم هكا بشي حاجة. سكتي فردوس بنتي سكتي. المهم هنا البنات كيف ما قلت لكم غادي نطوي هنا الكركور ديال التصبين، غادي نطويه. هادو كنت نشراهم غير في السرجم حيت كانوا غير قلال يعني ماشي بزاف، والاخرين اللي كيتصبنوا دابا في الماكينة غادي نطلعهم من السطح، ولكن ما غنطلعهم البنات تيبرد الحال، حيت كندي معايا يحيى وفردوس كيطلعوا معايا للسطح وكاينه الحرارة ما شاء الله. هنا راه طفت حتى تغدينا وساليت وغسلات بنتي المواعن، عاد انا كنجمع هي. المهم كنقسموا الشغل، هي كتدخل الكوزينة وانا داخله انا نطوي الحوايج ونجمع هاد البيت هذا، نحيد هذيك الكاشميره حتى هي نحيدها نصبنها ما حد الماكينة باقي كدور، ونحيد صافي نبدل ندير واحد ليزر هذاك نيت اللي قدامكم. صافي بالنسبة للفراش ديالي يحيى راه بدلتو ليه البارح، بدلت ليه المينطات ديالو حتى هو مرة في السيمانة كنبدل ليه دوك المينطات اللي في ناموسيتو، لحقاش دابا مع الصاد كيعرق. الصراحة هاد العام كاع ما نعسنا في الارض، مولفين كنفرشو حنا هاد العام، يعني بحال هاد الوقيته في العام كنا كنفرشو في الارض، ولكن ما نكذبش عليكم البنات، ملي ضربت تماره على دوك الربمات صبنتهم، ما بغيتهمش يتكرفصوا ليا، ما بغيتش نفرشهم في الارض، ما نكذبش عليكم. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. عرفتوا هاد البيت عندي البنات سخون مع جاشوكه، الشمشه ضربه من هنا ومن هنا، نتوما تشوفوا الشراجم. وهاد البيت نيت ان شاء الله هو اللي غادي نفرش للوليدات باش يبقى ينعس يحيى وفردوس، يبقاو ينعسوا هكا مع خوتهم. وداك البيت الصغير اللي تتنعس فيه هبه وامين هو اللي غنردو بيت الناس ان شاء الله يا ربي. غادي نحول ليه الماريو والناموسيه. صافي، يحيى غيولي ينعس هنا مع خوتو ان شاء الله. فردوس غنشوف واش تنعس حدا خوتها ولا تنعس حدايا، حيت فردوس راكم شايفين لاصقه فيا. سويره خليتها حتى يديها النعاس ونهزها نحطها حداهم. ايوا صافي، هادشي اللي كاين البنات، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، على كومونتيراتكم. شوفوا البنات، بلا بكم فاطمة لا شيء. والله البنات الا بكم ان شاء الله فاطمة باش غادي تبان حتى هي، وان شاء الله نكبروا قناتنا. راه قناتي راه قناتكم، حنا عائلة الحمد لله، والله يكبر بكم. وشكرا للبنات اللي تيقولوا لي اختي فاطمة قناة زوينة، نتمنوا لك ان شاء الله التوفيق في قناتك. تنبغي نشكركم بزاف، الله يكبر بكم، الله راكم نتوما اللي زوينين، وقلبكم قلبكم زوين زعما، وعويناتكم زوينين باش كتشوفوني انا زوينة. الله يكبر بكم والله يسعدكم يا رب، والله يعطيكم كاع اللي تمنيتو في الخواطر ديالكم، وفي هاد العواشر وفي هاد العام الجديد اللي غيدخل عليكم ان شاء الله يا ربي. صافي، هادشي اللي كاين البنات. والله يشافي كل مريض يا ربي. واحد السيدة مسكينه قالت لي ادعي معايا، الله يشافيك اختي الحبيبة، والله يفرجها عليك من عنده يا ربي، الله يشافيك من كل حاجة خايبة، والله يشافي جميع المرضى المسلمين يا ربي، الله يشافيهم ويعافيهم، والله يعطيكم الصحة ديالكم. الصحة البنات هي كل شيء، الصحة هي كل شيء. تهلاو في ريوسكم، تهلاو في صحيحتكم، الله يخلي لكم صحيحاتكم ووالديكم ووليداتكم. اللي ما عندوش الله يرحمهم ويوسع عليهم. الوليدات اللي عنده الذرية الصالحة الله يصلحها ليه ويهديها، اللي ما عندوش الله يعطيك اختي الحبيبة الذرية الصالحة ان شاء الله يا ربي. الهلا تحرم شي انسانه من كلمة ماما يا ربي، واللي عندها الله يصلحهم ليها ويعطيها البركة فيهم ان شاء الله يا ربي. شكرا صراحة، راه واخا نعيا ما ندعي معاكم، نعيا ما سميتو عليه كيف ما كنقول لكم، راه ربي سبحانه وتعالى هو اللي كيجازي كل واحد على خيره، كل واحد تيدير في هاد الدنيا راه ربي اللي تيخلصو عليه. المهم تيختكم غتسخف 17 دقيقة راه جبدت واقيلا هاد الفيديو هذا. المهم البنات الله يسهل عليكم، الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساونيش من اللايكات، الله يكبر بكم. اللايكات البنات ما كيتخلصوش على الفيديوهات، اللايكات تيكبروا الفيديو، تيتزيد اليوتيوب كتقترحوا هكا على الناس جداد. الله يسهل اموركم، الله يحفظكم ليا. لايكوا الفيديو، انا تنقول لكم عشوري عشوري. هذاك البنديره البنات ديال هبه مني كانت في عمرها 8 سنين، وهو عندي راه ما شاء الله دابا راه شي 7 سنين وهو عندي. ايوا صافي، هنا البنات كيف ما قلت لكم اللايكات هما اللي كيطلعوا الفيديو باش كيتقترح على الناس اخرين. الله يسهل عليكم اللايكات والكومونتيرات والمشاهدة علاش ما قدرتوا البنات اللي عندهم الويفي. الله يسهل عليكم، طلقوا لي الفيديو تفرجوا فيه، الله يحن عليكم في هاد العواشر يا ربي. المهم هنا البنات بعد ما ساليت البيت هنا غادي ندوز البنات نصايب واحد البغرير. البغرير راه ديما تنشاركو معكم، انا غنشاركو مع الناس جداد. المهم اللي دخلوا مرحبا بكم، اللي تابوناو جداد الله يكبر بكم، كبرتوا بيا الله يفرحكم في النار يا ربي. المهم هنا بالنسبة للبغرير ديال البنات كندير 2 كيسان ديال العنبه ديال السميده رقيقه، هنا درت كاس مع مرش ديال فرص الحرش، هنا البنات كاس مع مرش ديال فرص الحرش ديال كاس العنبه نيت، هنا درت معلقه صغيرة مع مرش بزاف ديال الخميره، هنا درت واحد نص معلقه صغيرة ديال الملحة. تما صافي عندي 2 خمارات حمرين. وبالنسبة للماء البنات غادي ندير 3 الكيسان ونص، ها نتوما الثاني، ها الثالث، ها النص البنات. صافي هنا غادي ندير في ال Moulinex نخلط كلشي ان شاء الله، حتى من بعد ناخذ داك الخلاط الاخر داك ال batteur. صافي هنا غادي نخلط في ال Moulinex كلشي. من بعد البنات غادي ندير الخميره ديال الحلوى 2 شاشيات. ناري المهم تي الهضرة ما تتزكاش ليا مع السنان، ما كاينين حتى البنات ما تتزكاش ليا فمي، الحروف ما كيتنطقوش في هذيك، ها قبلوا على اختكم وصافي. هنا البنات درت واحد تقريبا معلقه صغيرة ديال الخل. صافي هنا خليت ال Moulinex كطرب مزيان. غادي نغطى البنات حين ديك الغلاقه ديال الغلاقه ال Moulinex تجلات ليا. غادي ندير هذا ما توقيلا تكون بنتي سيباتها ليا حاشاكم مع الزبل، حيت هي اللي كتجمع الكوزينة، هي اللي كتغسل الماعن. غطيتها البنات بالميكا ودرت عليها الغطايه ديالها. نتمنى يا ربي يكون فيديو واضح وكيكون الشرح مبسط. هنا البنات طلعت للسطح كما قلت لكم، راه تابرد الحال، يعني تخلط البغرير خليته يخمر. طلعت للسطح باش نشر. دابا راه تكون دابا 7 دابا تقريبا. المهم تبرد الحال، الحمد لله على برية السطح، اللهم لك الحمد يا ربي، كنحمدوك وكنشكرك يا سيدي يا ربي. سمحوا لي انا اذا سمعتوا شي صداع ديال الوليدات الزنقة، ما شاء الله كاين الوليدات خارجين تا هما كيتبردوا كيلعبوا. صافي هنا البنات كيف ما كتشوفوا غادي نشرى البنات هاد الحويجات اللي قلت لكم. راه سبحان الله العظيم، هنا راه الماكينة تصبنات ونشفت وطلعتهم. الصراحة ما نكذبش عليكم البنات، والله العظيم الا زعما كاين الماكينة شي حاجة، والانسانه اللي عتقاتني بها الله يحفظ ليها وليداتها والله يجازيها خير الجزاء، لانه كون ما كانتش الماكينة والتصبين عندي يوميا محال نسلك راسها البنات. والله الماكينة راه هي مولات الدار، اقسم بالله الا الماكينة ديال التصبين هي مولات الدار. ايوا الحمد لله، والله يسهل على الانسان اللي صيفطاتها ليا، الله يحفظ ليها وليداتها والله يجعلها ليا ربي في ميزان حسناتها في هذا النهار الكبير عند سيدي ربي تبارك وتعالى. صافي البنات هنا كيف ما كتشوفوا التصبين، تما راه صبنت حاشاكم الفوطه. المهم راكم عارفين دابا تدواش الصاد الدراري يوميا داخلين الماء. تما البنات الريدوات ديال الكوزينة حتى هما مرة في السيمانة هكا كنحيدهم كنصبنهم. عندي داك الزيت هو ديال الخبز حتى هو صبنته. صافي وحويجات راكم عارفين تبدا اليومي راه تبارك الله ما شاء الله فيه البركة. قولوا لي يا خواتاتي واش فين وصلتوا، واش سافرت؟ ماشي واش سافرتوا، واش جيتوا من السفر؟ ما تكونوا سافرتوا. كاين اللي عاد سافر، كاين اللي عاد غادي يسافر. تتقولوا لي فين مشيتوا. الصراحة تنشوف انا البنات كيسافروا كنقول يا ربي تا انا شي نهار تحن عليا يا سيدي ربي نهز وليداتي ونسافرهم. والله الا مساكين الا كيدوزوا العطلة غير في نفس الدار، يعني في نفس المدينة. وتنقول الحمد لله الحمد لله يا ربي على كل حال. المهم غير يكونوا مزيانين سعدانين، يعني تكون صحيحتهم بخير وعلى خير. والله ان شاء الله ان شاء الله الا سهل الله تبارك وتعالى نهار نبغي نمشي شي بلاصة راه اكيد غادي تشوفوا اختكم فاطمة. غادي تشوفوا التغييرات بزاف الحوايج ان شاء الله يا ربي. ونتمنى يا ربي تسهل على كل واحد يا ربي. راه بزاف منهم اللي بحالي وكثر مني كاع. داكشي علاش كنقول الحمد لله على حالتي، الحمد لله على حياتي، حياتي كتعجبني. كنحمد ربي ونشكره، لان البنات السعادة وراحة البال وهذا هما كلشي الحمد لله. واخا ما كاين والو كنقول الحمد لله. انا الحمد لله في الحمد لله والله العظيم البنات، ان واخا ما عنديش كتاكلي غير داك الخبيز والماء، وملي كتكوني هانيه ومرتاحه بدماغك كتقولي هذه هي الدنيا وما فيها الحمد لله يا ربي. وداك الشيء الاخر نتمنى من الله سبحانه وتعالى اللي مكتبه لينا راه غتوصلنا ان شاء الله باذن الرحمن. صافي هنا البنات وليت دابا كنلصق حاشاكم دوك السليبات ديال الدراري غير مع الحوايج، ما كاينلاش نضيع عليهم القراصه وما نضيع عليهم الحبل. اللي بغى ينشر نشد ليه انا الحبل بالسليبات، راه لا اله الا محمد رسول الله. الحوايج ما تيتقاداوش يوم البركة ولا تيولدوا. وصافي هنا البنات دزت هنايا للبقرير. هنا راه هبط من السطح لقيتو تبارك الله خمار، واخا راه يحيى ولدي دار لي واحد الشوا. دابا انا طالعه بيه للسطح، هو قال لك يلاه نهبطوا لتحت، بغاني مسكين ديال الجريدة. ايوا عييت ما نسكت فيها البنات، تنقول ليه واخا واخا ولدي تدير كاسكروت. هادشي راه بقى تيبكي في السطح، روني في السطح والله. كنت طلقت لكم الفيديو تسمعوا غواتو بكا، قال لك واه نمشيو نخرجوا. هنا صافي البنات خويت هاد البغرير في البانيو باش ان شاء الله بديت هكا في الطياب. نطيبو ان شاء الله ونديرو كاسكروت. وديك الساعات ان شاء الله لا كملت معكم شي حاجة ماشي في هذا الفيديو البنات، يعني الفيديو اللي غيتبع هذا، حيت هذا 17 تبارك الله راه بزاف والله الا بزاف. وغيسمحوا لي الا جاكم هذا الفيديو طويل اخواتاتي، الله يكبر بكم، تفرجوا لي شحال ما قدرتوا، الله يسهل اموركم، الله يسهل عليكم. اللي عندها الويفي طلق لي الفيديو يدوز، واللي طلعوا ليها الاشهارات تخلي واحد تيدوز الثاني ديرلو تخطي. الله يجعلو لك ان شاء الله في ميزان حسناتك يا ربي. غتكوني هكا تتعاوني واحد الاخت ديالك. والله البنات الا التصوير الا في تماره، التصوير والمونتاج راه انا كندير كلشي بيدي البنات، اقسم بالله. راه انا مو راجلي زعما ولا شي واحد في الدار، وليداتي كيعرفوا يمونطيو وداك الشيء، ولكن ما يمكنش تعطيها الفيديو تهضر لك فيه ولا فهمتوني. يعني انا اللي كنمونطي راسي، انا اللي كنقطع، انا اللي كنلصق، انا اللي كنقاد، وعاد الوليدات ما شاء الله، وعاد راكم عارفين الصهوطات وشحال من حاجة كتلفي، وعاد تقلبي على العنوان وداك الشيء راكم عارفين. والله العظيم البنات اللي كيصوروا وعندهم قنوات راهم عارفين باللي هاد التصوير هذا راه فيه العذاب شوية، والله الا فيه العذاب. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى، كنقول يا ربي تكتب لي غير خبيز في هاد القناة يا ربي، ولو بالقليل، كما تنقولوا اللهم قليل مداوم ولا كثير مقطوع. يا ربي تكتب لي خبيز في هاد القناة، راني تنتعب عليها دابا البنات، اقسم بالله الا 5 سنين دابا طالعه فيها. انا حليت هاد القناة في 2019 نهار 8 في شهر 11، دابا راه نهار 8 في شهر 11 ديال هاد العام الجاي ان شاء الله غادي تكمل عندي القناة 5 سنين. والحمد لله، الحمد لله. كيف ما ديما كنقول في دماغي، كنقول كل خيره فيها خير. ما عرفت الله سبحانه وتعالى شنو مخبي ليا من هنا لقدام، اللهم لك الحمد. المهم البنات هنا كاسكرو ديالي وجد، مرحبا بكم اخواتاتي، واللي شهيتها تسمح ليا، وكل وحده خيرها في دارها، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هنا البنات موالفه كنسقي لهم بالزبده والعسل، ساعة بغاو ليا املو، صافي دابا حطيت غير املو. طبيصيل ديالنا ديال البغرير ما شاء الله ما شهيتكم فيه جا غزال. وبريريت ديال اتاي طيبته حتى هو اتاي البنات، راه كندير الماء وكندير اتاي نيشان، كيجي واعر هاد الطريقة ديال اتاي، جربوها وردوا عليا. وهنا غنقول لكم بسلامه عليكم يا احلى واغلى ناس، شكرا لكم بزاف، كبرتوا بيا الله يكبر بكم، وشكرا انكم كتاخذوا من وقتكم وتعطيوني وقتكم، الله يسهل عليكم، وشكرا لكم بزاف. وما تنساونيش من اللايكات وال partage فضلا ليس امرا. عليكم، كنبغيكم بزاف حبا في الله، والله يسهل اموركم كاملين وحده بوحده بوحده بوحده. ومرحبا بكم عند اختكم فاطمة، اللي بغات تجي مرحبا بك عندي اختي. بسلامه عليكم، يلا bye bye.